مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. ان شاء الله غادي تكون هذه اول بارتي بوغ ليكسبليكاسيون دو لامبو سور لا سوسيتي ليس اللي غادي تشوفوه في لو موديل دو فيسكاليتي. اول حاجه شنو المعنى ديال ليس؟ ليس هو داك لامبو اولا الضريبه اللي كتخلصها لونتربريز على لو ريزولتا رياليزي على لا فان دو شاك اكزرسيس. يعني لونتربريز في الاخر ديال ليكزرسيس ديالها فهي كترياليزي واحد لو ريزولتا لي سو فورم ديال شيفر دافير، فهي مطالبه انها تحيد منه واحد لو بورسونتاج وتعطيه ليطا اللي كيتعتبر هو ليس. هاد لو بورسونتاج اللي كناخذو ماشي فيكس، يعني شاك اني كيتبدل سلو لا لوا فيسكال، وبطبيعه الحال هاد لو بورسونتاج كتحدو لينا ليطا. يعني هاد لو بورسونتاج اللي غتلقى مثلا في هاد لاني ماشي هو اللي غتلقى في لاني اللي قبل، سو سون ديفيرون. اول حاجه غادي نشوفو هي لا ديتيرميناسيون دو لا باز امبوزابل. كما قلنا هاد ليس كيتخاد من لو ريزولتا كي رياليزي بار لونتربريز. هاد لو ريزولتا هي لا باز امبوزابل. بطبيعه الحال اي انتربريز في الاخر د ليكزرسيس ديالها لو كونطابل كيحسب لو ريزولتا كونطابل. هاد لو ريزولتا كونطابل هي لي برودوي موان لي شارج. لي برودوي هي بطبيعه الحال اي اوبيراسيون كتكون فيها لونطري دارجون، يعني لي برودوي هي لونطري دارجون بور لونتربريز. باغ اكزومبل بالنسبه لي فونت كيتعتبروا دي برودوي موان لي شارج، اي حاجه فيها لا سورتي دارجون بور لونتربريز، l'achat, les locations, etc. ولكن هذيك لو ريزولتا كونطابل ما كتعتبرش هي لا باز امبوزابل، يعني لو ريزولتا اللي غنتبازاو عليها باش نحسبوا ليس. نو، حيتاش لو ليجيسلاتور اللي هو اللي مكلف انه يحسب لنا ليس كيقول بلي هذوك لو ريزولتا كونطابل ضروري خص يوقع فيها دي شونجمون. فهذوك لي برودوي وهذوك لي شارج اللي كنحسبوا بهم لو ريزولتا كونطابل ماشي ديما هما اللي كنتبازاو عليهم باش نحسبوا لا باز امبوزابل، ضروري خص يوقعوا فيهم دي شونجمون. وبطبيعه الحال علاش غادي يعتبر لينا هاد لو ليجيسلاتور بلي هاد لي برودوي وهاد لي شارج غادي يوقعوا فيهم دي شونجمون؟ حيتاش كاينين دي كونديسيون خاصهم يكونوا ضروريين باش عاد ديك الساعه كندخلوا هادوك لي برودوي وهادوك لي شارج في لو ريزولتا. بحال مثلا اي اوبيراسيون كديرها لونتربريز خاص تكون عندها بييس جوستيفيكاتيف. يعني الا ما لقيناش البييس جوستيفيكاتيف فهاديك لا شارج ولا هاديك لي برودوي فهما ملغيين. مثلا هادوك لي شارج او هادوك لي برودوي ما كيتماثلوش مع لا لوا فيسكال اكسيتيرا. هادشي كله ان شاء الله غادي نشوفوه بدي زيكزامبل ديتاي. هذيك الريزولتا كونطابل كنزيدو عليها دي ريانتيغراسيون. لي ريانتيغراسيون سو سون لي شارج كي نو دوف با ديدوير. المعنى ديالها هما هادوك لي شارج اللي ما يمكنش ما خاصناش نقصوهم. فبطبيعه الحال حنا نقصناهم باش انهم يتحيدوا بمره ما يبقاوش منقوصين، خاصنا نعاودو نزيدوهم موان بليس ما بقاوش. هما لي ريانتيغراسيون هما دوك لي شارج اللي كنا نقصناهم ولكن ما كانش خاصنا نقصوهم. بطبيعه الحال هادشي باش كنعرفوهم ان ما خصناش نقصوهم كنشوفوا هذيك لي كونديسيون فيسكال واش هما كاينين فيهم او لا. ما كانوش فيهم كيتعتبروا دي ريانتيغراسيون، يعني خصنا نعاودو نزيدوهم باش ما يبقاوش كاع موان بليس ما كيبقاوش. كنقصوا يعني كنشدو لو ريزولتا كونطابل كنزيدو عليها لي ريانتيغراسيون وكنقصوا منها لي ديدكسيون. لي ديدكسيون سون لي برودوي كي نو دوف با se prendre en considération dans le résultat. يعني هما دوك لي برودوي اللي ما كانش خاصنا يعني ناخذوهم بعين الاعتبار في لو ريزولتا، يعني اللي ما كانش خاصنا نحطوهم في لو ريزولتا ديالنا. يعني بما انهم كانوا يعني خاصنا نديروا لهم لو موان باش ما يبقاوش، يعني باش بور ديدوير باش يتحيدوا لينا. طبيعه الحال كما قلنا علاش غادي نحيدوهم؟ حيتاش ما فيهمش لي كونديسيون
فيسكال. وهاد لي كونديسيون فيسكال كيما قلت لكم غادي نشوفوهم ديتايي ان شاء الله. وكنزيدو نقصو من لو ريزولتا كونطابل حتى لي غوبور ديفيسيتير. شنو المعنى ديال لي غوبور ديفيسيتير؟ طبيعه الحال اي اونتربريز كاينين دي زيكزارسيس اللي كترياليزي دي بينيفيس، وكاينين دي زيكزارسيس اللي كترياليزي دي ديفيسي. دي بينيفيس يعني رياليزات ان شيفر دافير اللي هو بوزيتيف، ولي ديفيسي يعني رياليزات دي شيفر دافير اللي هما نيجاتيف. يعني دي زيكزارسيس كتربح فيهم ودي زيكزارسيس كتخسر فيهم. هذاك ليكزارسيس اللي لونتربريز كتخسر فيه يعني ما كترياليزي فيه حتى شيفر دافير، فهي ما مطالباش انها تخلص ليطا لياس، ما مطالباش نهائيا. ولكن فلاني سويفونت يعني في ليكزارسيس سويفون مني غادي تكون كتحسب لياس، يعني هذيك الريزولطا اللي غتاخذ منها لياس بالنسبه لهذيك لاني غادي تنقص منها هذاك لو ديفيسي اللي رياليزات لاني ديرنيير. يعني داك لو موا اللي رياليزات في لاني ديرنيير كتزيد تنقصو من لو ريزولطا ديالها. يعني انا هذا العام كنحسب لياس ديالي، فهذوك لو ريزولطا كونطابل غادي نقص منها لو ديفيسي ديال لاني ديرنيير عاد باش كنحسب لا باز امبوزابل. يعني حتى لو غوبور ديفيسيتير حتى هو مطالب انني نقصو. فمني كنشدو لو ريزولطا كونطابل كنزيدو عليها لي ريانتيغراسيون، كنقصو منها لي ديدكسيون وكنقصو لو غوبور ديفيسيتير، فحنا كنحصلوا على لو ريزولطا فيسكال. يعني لو ريزولطا فيسكال هي ديك لا باز امبوزابل اللي غادي نحسبوا منها لياس، يعني اللي غادي ناخذوا من هذاك لو بورسونتاج ديال لياس. فهادشي اللي مطالب به حنايا، يعني هذا هو لو بروسيدور اللي غادي نديرو حنايا ان شاء الله. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لابارتي، وميعادنا ان شاء الله لا فيديو الجايه باش نشوفوا كيفاش غادي نحسبوا لي ريانتيغراسيون وشنو هما لي كونديسيون باش كيكونوا عندنا لي شارج ريانتيغري، وشنو هما لي كونديسيون اللي كيكونوا عندنا لي برودوي ديدوير. ميعادنا ان شاء الله لا فيديو الجايه. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان هاد لابارتي.